السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين، عيد مبارك عليكم ان شاء الله. هنعمل وصفه النهارده سريعه وبسيطه وجميله. اما يبقى باقي عندنا من بواقي الفراخ، كفته الفراخ، لما يكون عندنا عزومه وفي عندنا مثلا باقي كفته فراخ او لحمه او فراخ، حتى ممكن تحوليها لشاورما او تحوليها لكريبات، اي حاجه انت بقى حابه تشتغل عليها تشتغل عليها. معانا ايه؟ معانا كفته، معانا بهارات وهقول لكم عليها وانا بنزلها، ومعانا بصل، ومعانا فلفل، ومعانا جبنه موزاريلا، ومعانا الزيت او الماده الدهنيه اللي هنشتغل بيها. معانا طبعا صينيه او اي حاجه بقى انت حابه تشتغلي بيها بقى براحتك. حطينا الماده الدهنيه وهننزل هنستنى بس دقيقه لما هي تسخن، وهننزل بايه؟ بالبصل. هننزل بالبصل وبعدين الفلفل، نشوح البصله دقيقتين. هننزل بالبصل، هندبله شويه. ليه؟ لان احنا معانا كل حاجه جاهزه، فهننزل بالبصل 5 دقايق الاول كده تتبيل كده. طبعا بجيب لكم اسهل الوصفات يا جماعه. اي اكل متبقي ممكن تحوليه كده، ممكن تعملي كريبات، سندوتشات، اي حاجه تعمليها جلاش براحتك. طبعا معانا البصله اهيت يا ولاد اتبلت. هننزل دلوقتي بالفراخ. فراخ بقى، لحمه، كفته، لو عندك لحمه متعصجه ممكن تعمليها والله بنفس الطريقه وهتبقى جميله. هنقلب كده تقليبه ونشوحها كده تشويحه دقيقه واحده عشان ننزل بالبهارات. طبعا ما تنسيش ان هي واخده بهاراتها وواخده ملحها، بس انا هزود لها برده شويه لان طبعا ضايفين عليها بصل وفلفل، فعايزين الطعم يبقى حلو بقى، يبقى جميل كده، جميل زيكم يا بنات. وما تنسوش تعملوا اللايك والاشتراك عشان القناه تكبر يا جماعه بيكم، وتنورونا على القناه. هننزل بقى دلوقتي، هننزل بالبهارات. هنحط ايه بقى؟ هنحط دلوقتي شويه ملح صغيرين، جنبها فلفل اسمر، مكعب مرق الدجاج، بابريكا، بصل بودر، ثوم بودر، بهارات فراخ، 7 بهارات. طيب الحاجات دي كلها نص معلقه صغيره من الحاجات دي كلها، والملح ريحه صغيره ربع معلقه، لان احنا مملحين يا جماعه واخده تتبيلتها وحاجتها الفراخ ومعاها التتبيله، بس دي اضافات عشان تديلها الطعم. طبعا زي الكريبات بقى اللي بتيجي من بره، لازم الطعم يبقى حاجه كده ايه، فاخر من الاخر كده يا حبايب قلبي. الطريقه بقت جاهزه اهيت عشان هنلفها. هنشوف بقى اللي فيها ايه. ممكن تعمليها كريب عادي، تعمليها سندوتشات سوري عادي، تعمليها في صينيه جلاش عادي. بصي كل لك متاح لك ان انت تعمليها شكلها زي ما انت عايزه، بس انا هعملها بعيش بلدي خالص عشان ما اكلفش عليك واقول لك اشتري ومش عارفه ايه. لا، بس لو انت متواجد عندك كريب اعمليها كريب، لان هي نفس طريقه الكريب. يلا هنوريكم دلوقتي. انا كنت هعملها سندوتشات، بس انا هوريكم طريقه برده للكريب عشان لو حد حابب يعملها كريب تبقى ايه، سهله وبسيطه. هنجيب رغيف بلدي عادي وهنقصه زي ما انتم شايفين كده، ماشي. هنحط ايه بقى؟ هنحط طبعا الحشو، معاها طبعا الجبنه موزاريلا، ومعانا كاتشب بقى براحتكم انتوا، يعني اللي عايز بقى يحط اي صوصات يحط. هيوريكم بس ايه ازاي تعمليها كريب، وهنوريكم برضو ساندوتش، انتوا بقى براحتكم. اهو اللفه الاولانيه، الربع التاني عليها اهوت اهو، وكمان ايه الربع الاخراني. طبعا بقى معانا احلى كريبايه، ولا تقولوا لي بقى عيش سوري ولا عيش برنجان، العيش بتاعنا العادي يا جماعه اهوت. وهنحطه في الصينيه، هنوريكم بقى واحنا بنعمل. هنعمل لكم كمان ساندوتش بحيث ان انتوا ايه، يبقى معاكم كل الاختيارات. معانا طبعا ساندوتش سوري بقى، يعني احنا عملنا لكم كريبايه اهيت، ومعانا ايه ساندوتش سوري. زي ما قلت، اللي حابب يعمل بجلاش يعمل يا جماعه، دي اختياراتكم والموجود في البيت. ده ساندوتش سوري عادي خالص برضو. احط حبه من الخلطه بتاعت الفراخ ومعاها شويه جبنه موزاريلا، وهيتعمل في الصينيه. حابه تعمليها تحت الشوايه ادهنيها زيت وحطها في صينيه عادي،
احنا هنعملها على على البوتاجاز من فوق عادي خالص عشان تشوفيها ان هي طريقه سهله وبسيطه. وفي معانا برده كاتشب يا جماعه، للي حابب يحط اي صوصات انت حابه تحطيها حطي، احنا بس ما بنحبش احنا بس عايزين جبنه موزاريلا وخلاص. فانتوا بقى حابين تحطي كاتشب او في صوصات بتبقى اللي هي مشكله على بعضها ديت برده على فكره بتبقى حلوه جدا مع المشاوي، حطي بقى براحتك. احنا معانا برده كاتشب اهوت، بس احنا بصراحه ما يعني ايه هنحطه بقى جنب الاكل. هنجيب بقى، احنا دلوقتي خلصنا لف السندوتشات والكريبات، احنا عملنا لكم سندوتشات وعملنا كريبات، اللي حابب بقى يشتغل براحته وبعيش بلدي زي ما قلت. معانا دلوقتي صينيه، معانا شويه زيت في ارضيه الصينيه، تمام. طيب انا مش عايزه اعملهم على البوتاجاز، ادينهم ريحه زيت ودخلهم تحت الشوايه وهدي النار عليهم، تمام. يعني حطي وهدي النار عشان ايه ما يتحرقش منك، وهتقلبي مش اكتر من كده. ساعه بس ما ياخد لون تقوم رايحه ايه قلبها على الجهه الثانيه. لو بصينا بصوا بياخد لون في ثانيه. طب انا مش حابه احط زيت، في ناس ما تحبش الزيت في الاكل، في صينيه تكون بس ما بتلزقش الاكل يا بنات. التحمير ده بقى راجع لك انت، لو انت بتحمريه قوي عايز تحمريه قوي براحتك، حاجه بسيطه احنا بس بنعمل علشان الجبنه اللي جوه تسيح. بصوا يا بنات، دي الكريبات اللي احنا عملناها من غير كريب، من غير عيش كريب، العيش البلدي بتاعنا العادي خالص، والله يبقى تحفه. احنا بس بنعمله كده ليه؟ لان عشان ما نكلفش، احنا عايزين الحاجات من البيت وما نكلفش يا جماعه. هنحطها نص دقيقه كريبيه وبعد كده نقلب. وبكده يا حبايب قلبي عملنا الشاورما الفراخ باسهل الطرق، وعملنا سندوتشات كمان السوري. اختاري بقى براحتك تعملي ايه. وهوريكم حاجه قبل ما نختم الحلقه بتاعتنا. بصوا سامعين القرقشه؟ اظن ان مفيش احلى من كده. تعالوا بقى كمان هوريكم كمان قلب الكريبيه، شوفوا الجبنه عامله ازاي. اظن بقى مفيش احلى ولا انضف ولا اجمل من كده، وحاجات كلها من البيت وحاجات كلها بسيطه. حلقه خفيفه، يا رب تنال رضاكم واعجابكم. ما تنسوش تعملوا لايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس